هاي ال plant، هاي ال open loop plant. هلا بامكانكم تستعملوا ال A وال B وال C وال D زي دائما اذا بدكم نفس الطريقة، بس انا بستعملها شوي مختلفة هون. انا حاطط ال gain matrix، فال A هون هاي ال A موجودة هون ك matrix، مش هي نفسها 0 1 minus 3 3 minus 4، مش هيك ولا minus 3 minus 4؟ بصير تعملوا هيك، بس لازم تحطوا K في X، يعني A مضروبة في X، مش احنا بنقول A في X، ف A مضروبة في ال input، هاي ال variable اللي داخل هو U. في عندي options مختلفة، في options راح تكون غلط، لو عملتها هيك راح تكون العكس، راح تكون كانها X مضروبة في A، واحنا مش هذا اللي بدنا اياه. اذا بدكم تستعملوا هذا ال form، بس هذا انا شفته اسهل عشان تشوفوا النتيجة. فهي صار عندي هي A، مش احنا بالموديل تبع state space شو بنعمل؟ مش بناخذ integrators، كم integrator هون في لازم يكون في الداخل؟ اثنين، وهو راح يفهم انه vector، راح يحط two integrators. اخذت X في A، A X، وايش هون راح يجيني؟ هي B في U، نفس الشيء B ال capital constant في U، راح اجمعهم، ايش راح يعطيني هون؟ ايش هذه؟ X dot، X dot، وهاي ايش صارت؟ C مضروبة في X، وهي states عندنا. okay؟ هذا بس ال open loop model. هلا حطيت عليه ال K's اللي طلعناهم، قديش كان قيم ال K's اللي طلعوا؟ اللي احنا طلعنا قيم ال K's كان عندي 22 1، مش هيك؟ 25 ناقص 3 و5 ناقص 4، 22 1. وتذكروا انه هذا شغال كايش؟ ك regulator، فاذا اعطيته non initial non zero initial values لوين راح يروحوا ال states بالاخر؟ ل zero. اذا نطلع وين بنحط هلا ال values، ال initial values؟ هي هلا هون بتعامل مع هذا كانه هو صار ال integrator، صار اعتبر حاله super integrator، لان انا دخلت له vector، فلما دخلت له vector اعتبر انه هو في داخله في two integrators، وراح يطلع منه two، وله two initial values هيهم، و X 1 راح يكون 0.1 ال initial value تبعه، و X 2 راح يكون ال initial value تبعه 0.1. هاي عظمه ال MATLAB شو عمل؟ اذا انت حابب تشتغل scalar اشتغل scalar، دخل input واحد اضربه في constant بيطلع معك output. اذا انت بدك تشتغل vector دخل n by n، هو بيعرف انه ال n by n راح يضربهم ب conditions، بس بيسالك بدك تضرب K في X ولا X في K؟ لانه بياثر بال matrices، مزبوط؟ فهي هون ضرب، راح يضرب هون، هون طبعا integrator لا، بس البقية راح يضرب K في X. هي اعطيته انا non zero initial، لاني لو اعطيته zero initial values وهو regulator ايش راح اشوف؟ ولا شيء، ولا شيء. اذا هي هذا جاهز هون ك integrator، ضربنا في minus، ليش ضربنا في minus؟ لانه هذا اصله هو zero minus ال variable. مش احنا بنضرب هون، هلا عندي هون x1 x2، او اذا بدك تحطها بشكل واضح هذه عبارة عن x1 x2، مزبوط؟ بايش ضربناها؟ ب k1 k2. شو اعطتني هون؟ scalar 1 by n، اذا ضربته ب n by 1 شو بعطيني؟ scalar. فهذا صار، فهذا كانه هون بدي اطرح وانا من كانه هون عندي zero، ها؟ فال minus هذا عندي هون zero، فال minus يصير عندي هون واحد، او كاني كل واحد من هدول طرحته من zero ضربته في k 1 وبعدين جمعتهم، فضروري يكون عندي minus هون. لاحظوا ليش اذا فيش minus ايش بصير؟ اذا كان ال x 1 اكثر من zero هو positive، ايش راح يطلع ال value هون؟ فال error positive، يعني x 1 اكثر من zero راح يطلع هون positive، اذا خليته positive ايش راح يصير بال system؟ راح يزيد، فكاني عم بعمل positive feedback. اذا ما حطيت ال negative اللي موجودة هون كاني بعمل positive feedback، اذا حطيت positive feedback شو راح يصير بال system؟ Unstable. راح اعمله على k معين راح يصير ال system عندي هون unstable، okay؟ اذا هي هذه هيك جاهزة نعملها run. هلا بدينا احنا من non zero initial values، طبعا لو عندي disturbance نفس الشيء راح تشوف، اذا في disturbance راح يظبط الوضع بحيث انه يوصل لهي ال value. نعمل run. بأي value؟ نعم؟ بأي value توصل ال disturbance؟ لازم x 1 و x 2 بالنهاية شو يصيروا؟ سرعة نزولهم ل zero على ايش راح يعتمد؟ على ال poles اللي احنا حطيناهم، ال desired poles اللي احنا حطيناهم. واذا حبيت تقارن بامكانك تحط in parallel مع هذا ال system اللي فيش فيه k وتقارن ال response. نطلع على ال response الان هون. انا هون ما طلعت x ولا ايش طلعنا هون؟ okay، هي state variables التنين x1 و x2، من ايش بدوا؟ ايش بدت قيمهم؟ هاي ال initial values 0.1 0.1. مين الاول؟ اظن هذا الاول اللون، مش هيك؟ هذا x1، ف x1 بدا من واحد، ايش عمل؟ هاي امتى قطع ال zero؟ 0.5. قديش احنا كان عندنا ال rise time؟ قلنا 489، مش هيك؟ تقريبا 489 seconds. فعندي هون هذا ال system نزل لل zero. هاي ال rise، هذا rise time، انا عارف انه احنا rise معناها ارتفاع، بس هون معناها نزول. وهي عندي هون ال overshoot، قديش احنا حطينا ال overshoot؟ 16. هون متجاوزه، بعرفش ليش متجاوزه هون. 16 شوي. بس هي 25% من ايش بدها تصير؟ ما بعرفش كيف بنعرفها، بس هي هون بعد فترة زمنية معينة شو صار عندي؟ zeros، الاثنين zeros من ال initial value راحوا ل zeros. وطبعا اذا x1 و x2 صاروا zero معناها y صار، لانه y هو عبارة ايش بيساوي؟ y شو بيساوي؟ c في x. قديش كانت c؟ متذكرين؟ 2 و1، فبصير 2 x1 زائد 1 x2.